هلا هلا دكتورة دكتور like the same Arabic. ايوه سينيورا سينيوريتا that's a nice one. انا فاطمة صباح، انا بنت الشيخ انتصار، وانا المحظوظة اللي يكون بنتها. كلمتي انا حق انتصار هي مشرقة. مشرقة واحد من الباور ووردز الكولكشن. اوكي فنقيتي ولا مثلا امك قالت انا احس ان مشرقة سوتيو، يعني منو نقيتي؟ لا لا انا نقيتها، قاعد اقولك اول ما نطلع قبل ما يطلع الكولكشن كنت منقية فريدة لان حسيت ان كلمة فريدة حلوة. أوكي. بس لما طلع الكولكشن لما شفتهم شفت كلمة مشرقة ذكرت اشياء وايد صارت بحياتي اللي تمثل كلمة مشرقة بحياتي. اول شيء شعري، I totally agree. Exactly. That is like أنا يعني لما قالت لي مرسيدس قلت لها I can't think of another power word that suits توتي إلا مشرقة. That's one. صح. Exactly. إنزين. لما كنت صغيرة أنا شعري كان دائما بكشة طبعاً. لما كنت صغيرة كان مشطون شعري لما أروح المدرسة مشطونة، فطبعاً لما تمشطينه أول ما أروح المدرسة حلوة مشط، لما أرجع شمس. شمس الشموسي exactly. فعمي كان كله يقول لي واي حلو الشمس الشموسي كان يسميني. okay. فقلت وكان فلما شفت كلمة مشرقة ذكرت كلها الذكريات إنه شعري شو كله نافع شو إنه شمس، بس حببني هالشيء بنفسي أكثر. okay. مو إنه يعني مو إنه كان شيء يضايقني، وايد كان وايد كنت أحبه إنه شعري دائما كذي منفوش دائما يونيك دائما غير عن الناس. okay. فأي accepted I love it. okay. it's me. okay. amazing. إنزين شنو تقولي لنا قصص صارت لك من مثلاً لبستي الكولكشن مشرقة؟ يعني مشرقة إيه؟ ما في شيء صار، بس أتذكر في يوم فسخت عقدي اللي كان مشرقة اللي كانت لابسته. إيه؟ وحطيتها ونسيت ألبسها اليوم الثاني. أوكي. طول اليوم أحس في شيء ناقص، مو إنه بس إنه في عقد، بس أحس في إحساس غلط. يوم رجعت البيت ولبست حتى صافني هذا اخفى، كلمت امي سيده قلت لها يما ترى لاحظت في فرق لما نكون مو لابسينه ولما نكون لابسينه، في فرق كبير. انا حسيت الفرق. أوكي. وما كنت يعني ما كان بالي ان كنت كل يوم البسه وما فكرت انه راح ياثر لهالدرجه فسخته، بس أوكي. يوم شفت فسخته وحسيت قلت لا لا لا, لا. في شيء سبيشل في هذه الكلمه. اوكي. فأنا حسيت اليوم اللي ما لبسته جسمي كان فيه نقص، حس إنه فيه شيء مو ممتصين اليوم. يمكن الطاقة، يعني الطاقة مفقودة أو مو موجودة.